بدل ما ممكن نقول بدل مجلس رئاسي ونقول انتخابات ونقول بتاع. طب ليه ليه ما نمسكش ودننا من هنا؟ ليه ما نقولش ان احنا نطالب بالانتخابات الرئاسيه الاول؟ ليه ما نطلبش بالانتخابات الرئاسيه الاول؟ انا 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 اقول لحضرتك، انا اجاوب حضرتك، اجاوب حضرتك. انا اللجنه لو سمحتوا يا اساتذه عشان الناس المسافرين، اللجنه الامنيه بس.